السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عيد مبارك سعيد البنات. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم هكا واحد البلاطو اللي غادي يكون مشكل هكا اللي ممكن تحضروه للعيد نتاعكم، وسهل وبسيط وبمقادير في المتناول تاع الجميع. والاهم حاجه البنات هو انه ناجح الا تبعتوا الطريقه كيف ما هي وتبعتوا الفيديو من الاول حتى الاخر البنات. غادي نحتاجوا في المقادير 125 غرام تاع الزبده، غادي نحتاج ربع كاس صغير نتاع الزيت اولا تقريبا واحد 3 المعالق. غادي نحتاج معلقه كبيره عامره تاع الياغورت طبيعي. غادي نحتاج الشاسيه تاع الفاني، قريصه تاع الملحه، معلقه تاع النشا، 100 غرام تاع السكر سنيده رقيقه اولا استعملوا سكر كلاصي. ومن طبيعه الحال البيضه. غادي نخلط بعدا هاد العناصر هادو تنسجموا مع بعضياتهم مزيان. نسجم ليا هاد الزبده هي والسكر وجميع العناصر اللي ضفنا. غادي نضيف دابا البيضه وغادي نخدم كلشي مزيان البنات. غادي نضيف حتى البودره تاع اللوز، عندي نيه تقريبا واحد 60 غرام البنات تاع البودره تاع اللوز. خديت اللوز بقشورو دوزتو في الفران غير واحد شويه هكا باش تطحن ليا صافي وطحنتو. وغادي نزيد واحد المعلقه تاع النكهه تاع اللوز، ما حطيتهاش هنا ولكن غادي نجيبها من بعد بين ما نخدم هاد الزبده والسكر حتى يوليو بحال البوماده ويذوب ليا هذاك السكر في وسط هاد الخليط هذا. غادي ناخذ دابا النكهه تاع اللوز، غادي نضيف غير واحد شويه منها هكا صافي. وغادي نعاود نخلط هاد العناصر هادو وغادي نبدا نضيف الطحين شوي بشوي ولا تنجمع. كيف ما تنقول لكم دائما في الصابليه البنات القاعده نتاعو هي الزبده تخدم مع السكر مزيان هكا حتى تيوليو بوماد. وديك البيض هانتوما هذا هو السر نتاع الخليط نتاعو. من بعد تنبداو نضيفو في الطحين شوي بشوي ولا تنجمع بلا دليك، ما خصوش يتدلك، غير يتجمع هكا بطريفه الصباع. ريحته غزاله البنات، هذيك الريحه تاع اللوز طالعه فنه صافي. غادي نبدا نجمع، تيتجمع ليا هذا الخليط هذا كيشتو ما تندلكش، فقط تنجمع هكا صافي. هو بعد ما جمعت العجينه البنات تيجي على هذا الشكل هذا كي قلت لكم، ما تندلكوش باش يبقى مرمل. غادي ناخذو دابا وغادي نغلفو، غادي ندخلو للثلاجه. انا غادي ندخلو ليله كامله وانتم ممكن تحتفظوا به لساعتين وتجبدوه تخدموا به البنات، ولكن هكا انا تيجيني افضل يبات لا من ناحيه تخدموه تعجنوه بالليل وتخليوه في الثلاجه حتى الغد ليه. وإلا كان الحال برد راه تتخدموه وتخليوه غير فوق البوطاجير وغد ليه تجبدوه البنات وتشكلوه كيف بغيتو. غادي ندخلو للثلاجه البنات ومن بعد نخرجوا ان شاء الله وتشوفوا شحال غنخرجوا منه مشكلين. صافي البنات ها هو عجين بعد ما ارتاح خديتو وطلقتو هكا بين جوج بلاستيكات. وغادي ناخذ القطاعات اللي غادي نقطعو بهم، غادي نوريكم الاشكال باش غادي نخدموها البنات. الصابلي راه خدمناه شحال من خطره، غير تنبغي هكا نعاود معكم بالنسبه للمبتدئات. غادي ناخذ هاد القطعه هذه اللي على شكل هكا على شكل غيوم، غادي نقطع بها هاد الشكل هذا. غادي ناخذ هاد القطعه هذه اللي على شكل بابيون وغادي نقطع بها هكا. هانتوما البنات غادي نجيب هاد القطعه هذه اللي على شكل مثلث، غادي نقطع بها من جوج الجهات هانتوما. وغادي نعاود نقطع بهاد الجهه هذه اللي فيها هاد الرسوم مشكلين. غادي نحاول نحيدها
ها هي البنات تجي على هذا الشكل هذا باش غادي نلصقوهم لين يطيبوا. وغادي ناخذ قطعه اللي على شكل ما عرفتش فين حطيتها البنات، غنشوفها ونعاود نرجع معكم. ثلاثه البنات، ثلاثه تشكيلات. غادي ناخذ قطعه دائريه عاديه وغادي نقطع هكا على شكل دائري. غادي نجيب هذا المول هذا تاع السيليكون وغادي نلبسو هكا باش يجوني على شكل لي طارت. غادي ندخل العجين ونحاول نقاد ليه الجنيبات تاوعو ونزول هكا الفائض باش يموس. تنحاول نثبت ليه الجنيبات صافي، تنزول ليه الفائض هكا. انا ما حطيتش حدايا جنويه هادي ما حطيتش حدايا الموس، قلت خويا عطيني موس على هاد الجنويات. المهم نديو بها صافي، تنزولو هاد الفائض هذا وتنحاولوا نثبتو هكا الجنان ونصايبوهم هكا بيدينا صافي. حتى تنصايبو المول كامل بنفس الطريقه، تندخلوهم للمجمد حتى تيتجمدوا ومن بعد تنخرجوهم تنسكوهم هكا باش يشوكو. تنعمرو هنايا بواحد شويه نتاع اللوبيا وتندخلوهم يطيبوا. الطياب نتاع على هادو اللي في بحال لي طاف ولا لي صابلي، دائما كي تنقول لكم الفران يكون مشعل من قبل، يكون سخون مزيان البنات. تندخلوا صابلي تنقصوا عليه العافيه بالمهل وتنخليوه ياخذ حقهم في الطياب غير بشويه البنات حتى تيطيبو تيتحمر. غندخلو الفران ان شاء الله وغنتلاقى معكم هكا منين يطيب ونخرجو يبرد ونرجعو. صافي البنات، هو بعد ما طاب الصابلي تيجي على هذا الشكل هذا، تيجي مقرمش ورائع الصراحه. غادي ندوزو دابا البنات لطريقه التزيين. طريقه التزيين سهله. غادي ناخذو هنايا عندي خدمت واحد الصابلي اخر البنات غتشوفوه، والحشوه اللي شاط ليا منه هي باش غادي نعمرو هاد لي طاقط هادو. الصابلي يا اما غينزل دابا يا اما غينزل من بعد هذا. المهم الحشوه فيها شويه نتاع اللوز هكا مقلي وشويه نتاع الكركاع مهرمش، شويه اللوز مهرمش، ودرت شويه نتاع الفواكه المعسله اللي موجود المهم عندنا في الدار اللي متوفر. ممكن نضيفو حتى الزبيب. تناخذو هاد لي طارطوليت اللي عندنا ميني طارطوليت وتنعمروهم بهاد الحشوه هادي على هاد الشكل هذا. تيجيو صراحه ساهلين وتيجيو راقيين. وغادي ندير لهم واحد المونتيف نتاع الشوكولاط من الفوق اللي غادي يكون قد المول نتاع السيليكون فين خدمنا. هانتوما البنات غادي نعمرهم بنفس الطريقه كاملين على هاد الشكل هذا. غادي نبقى مستمره انا حتى نسالي هكا وندوزو باش نشوفوا الشكل الثاني باش غادي نزينو. بالنسبه للشكل الثالث البنات هذا اللي على شكل مثلث، غادي ناخذ التعليكه باش خدمنا لي صابلي اللي قبل اللي قلت لكم تنديروا فيها تقريبا كاس تاع العسل. ما غاديش نعطيكم بالكاس، غادي نعطيكم بالغرام. تنديروا تقريبا 100 غرام تاع العسل وتنضيفوا عليها 100 غرام تاع الشوكولاط، يا اما كحل يا اما بيض على حسب باش بتنكه. الكحل تيتنكه بالكراميل، تيتنكه بالروح تاع القهوه، اما البيض ممكن تنكهوه باي نكهه نتوما بغيتو. غادي ندير حتى هنايا واحد شويه هكا تاع هاد التعليكه، وغادي نجيب كاوكاو اللي منكه بالبيستاج غادي نديرو هكا في اللون. صافي البنات سمحوا لي بعدا انا صحابني جالسه تنصور وهي الكاميرا تقطعات. المهم لصقت البابيون بنفس التعليكه، لصقت هاد الغيوم هادو حتى هما بنفس التعليكه، المثلثات حتى هما لصقتهم بنفس التعليكه، وزوقت الوسط بكاوكاو منسم بالنكهه تاع البيستاج. بالنسبه لي طاقت البنات عمرتهم بالفواكه الجافه كي قلت لكم. غادي ناخذ هذا المونتيف هذا وغادي ندير ليه حتى هو نفس التعليكه باش خدمنا ليه بالنكهه تاع اللوز، وغادي نجيبو غادي نضغط فوق هاد لي طاقط هادو حتى يشد بلاصتو تيجيو على هاد الشكل هذا. ها هو المونتيف البنات اللي خدمت به. بالنسبه للبنات هكا الا بغيتو تصوروه هو هذا. هادو هما الرشمات الجداد البنات.
غادي ناخذ عاوتاني وحده اخرى، غادي ندير تهيكا وغادي نلصق هنايا وتنحاول نضغط هكا باش تاخذ الشكل نتاعها. ها هما البنات، ممكن هكا دوزو عليهم ببانسو ودوزو عليهم الملمع يا دبي يا فضي. غادي ندوزو لهذا الشكل هذا، غادي نجيب المونتيف من الثلاجه نتاع البابيون وغادي نلصقوهم حتى هما كي قلت لكم بنفس التعليكه في الثلاجه لتحت. صافي غادي نجيب التعليكه وتنديرها على لو جين تاع البابيون، والتعليكه كي قلت لكم راه بنكهه نتاع التلوز البنات. وهذا هو البابيون بعد ما وجد تيجي على هذا الشكل هذا اللي فيه كي قلت لكم يا اما العقده نتاع التلوز اولا ممكن ديروا العقده نتاع كاوكاو، تيبقى لكم نتوما الاختيار. صافي تيجي على هذا الشكل هذا. غادي ناخذ هذا الشكل هذا، درت ليها البنات الشوكولات خلطت ما بين الشوكولات الابيض والشوكولات الكحل وعطاني هاد اللوين هذا تيجي رائع الصراحه، احسن من الكحل. هكا نغيرو مره. صافي غادي نجيب التعليكه نتاعي وغادي نحط هكا واحد الكميه منها، غادي نجيب المونتيف وغادي نحطو قلبتو، غادي نحاول نقادو نعاود صافي تيجي على هذا الشكل هذا. ها نتوما البنات تيجي على هذا الشكل هذا. غادي نبقى مستمره البنات حتى نسالي بنفس الطريقه ان شاء الله وتشوفوهم هكا في طبق التقديم كي تيجيو. هذا هو الشكل النهائي البنات تاع صابلي اللي حضرنا اليوم، تيجي على هذا الشكل هذا، تيجي رائع الصراحه لا في المذاق ولا في المنظر بهذيك النكهه نتاع اللوز. تنتمنى كتجربوها البنات وين الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الا عجبكم من طبيعه الحال ديروا لايك للفيديو وبارطاج وبصحه وراحه البنات.